السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا crème hydratante ديال قلبي. بالنسبة لهاد الكريم هادي كدوم حتى ل 72 ساعة، فهي يعني كريم زوينة بزاف نشكروها. هي جميع انواع البشرة صالحة، les bébés، les enfants، les adultes، يعني الدراري صغار، الدراري يعني 12 عام، 10 سنين على حساب، وحتى الكبار. ما فيهاش مادة ديال البارابين، ما فيهاش يعني بتاتا الرائحة بارفان، وهي مزيانة لجميع انواع البشرة. يعني قبل ما تستعمل هاد ال crème hydratante ضروري يعني تغسل بواحد le gel nettoyant ديالك على حساب البشرة ديالك، سواء دهنية او لا جافة، crème lavante ou bien gel moussant. بالنسبة لهاد crème hydratante ما فيهاش يعني دوك المواد الكيميائية. يعني هي كدير 170 درهم في ال parapharmacie، وبالنسبة للسعة ديالها فيها 50 ملي كما كتشوفوا هنايا، 50 ملي. بالنسبة لهاد crème hydratante ديال la gamme قلبي، يعني ماشي crème hydratante عادية، حيت كاين des crèmes اللي دايرين 50 درهم، 100 درهم، هادي دايرة 170 درهم. يعني الشركة فكرت يعني في الناس اللي عندهم بشرة مختلطة، بشرة دهنية، بشرة جافة إلى عادية. كما كتشوفوا فيعني كدير حتى يعني le corps، يعني الجسم. يعني كما كتشوفوا هنايا، يعني مثلا الا خديتي écran ديالك، ممكن تاخد écran ديال la gamme قلبي، حتى هي فيها invisible وفيها teinte claire، وكاينه médium هي اللي غامقه شي شويه. ولا الا ما بيتيش مثلا تاخد شي écran اللي غادي توالم اولا اللي غادي يعني تجي مع البشرة ديالك. خصك يعني غير تاخد شي écran اللي دغيا البشرة ديالك كتشربها. ما خصكش يعني تاخد شي كريم او شي écran، عفوا، شي écran solaire اللي يعني كيتلصق في la peau ديالك. هذا ما كان. يعني حتى الناس اللي عندهم مشكل ديال التجاعيد مزيانه اليوم. كما كتشوفوا هنايا propriétés ديالها: la crème hydratante قلبي a été formulée principalement à base de aloe vera، فيها l'aloe vera et huile d'argan booster anti-rides. كما كتشوفوا يعني كاع كاين عاود ال conseils d'utilisation، قالك appliquer 1 à 2 fois par jour sur une peau préalablement nettoyée, asséchée. يعني كما كتشوفوا يعني هادشي اللي كاين. بالنسبة لهذا crème hydratante ممكن يعني ديرها فقط يعني بالليل، حيت ما فيهاش عامل الحماية، ولكن هي مزيانة، ممكن ديرها جوج المرات، ولكن هي فيها 72 ساعة، يعني قدرت ديرها واحد المرة كدوم ليك في la peau ديالك 72 ساعة. يعني واخا تغسل الوجه ديالك بالماء يعني ما كتحيدش، باقي يعني كتحتفظ فيها باقي داك الترطيب على حساب la peau ديالك. يعني هذا هو l'avantage اللي مزيان في هذا المرطب هذا ديال قلبي، يعني هذا هو l'avantage الكبير. بالنسبة يعني شركة دايرة داك le prix، هذاك prix ديال parapharmacie كما قلت لكم. وبالنسبة يعني la gamme قلبي يعني شي حاجة زوينه، surtout les écrans ديالها، les sérums ديالها. يعني الناس اللي جربوها شكروها. هادشي اللي كاين. وهذه كما قلت لكم écran solaire ديال قلبي، هذه light tinted، يعني fond de teint ديالها clair. كاينه médium اللي هي foncée غامقه شي شويه، وكاينه عاوتاني invisible اللي هي الكريم ديالها بيضاء. la même chose، ما فيهاش البارابين، ما فيهاش les parfums، فيها ال UVB، ال UVA، يعني الاشعة اللي كتحمي فوق. البنفسجية على حسب la peau ديالنا، فهي زوينة حتى هي all type of skin، يعني جميع الوان البشره. هذا ما كان. اللي عنده شي سؤال، شي اقتراح، وحنا كنبارطاجيو معكم المعلومه. هادشي اللي كاين، تبارك الله عليكم.